ومومد يحيى المصطفى مدة العمر وما سلكه نوما وما دام للحس. باسم الإله يبتدي في سنائه وأحمده حقا على البسط والحبس. حبيب الإله حاس كل مناقب به يا إلهي سحسحا فرقة الأنس. إليه منكم أن تمنوا بالنظرة تصير بها عني من الريب والعكس. ألا يا رسول الله تا عبد عاقل فجود له بالقرب والوصل والأنس. ألا يا رسول الله يا رحمة التي يعوم بها الرحمن للجن والإنس. فمن علينا بالمحبة واللقاء ونرجو لكم نورا وهكا بلا طمس. تذرك حبيد هام في بحر قفلة وما صار في نظم سناكم إلى الرمس. يروم ناول منكم وأفضل الورى فيا مول العاصي ويا خيرة الجنس. لقد عقفت أوسار عن صورة القبى ولكن يناجيكم جهارا مع الهمس. لقد خصه الرحمن في الحشر منصبا فليس به للغير وصل سوى أنسي. مرادي مفتاح ميلادي ومسمعي معين لدي الهول فضى مدمع نفسي. فضى شافع العصاة أهل الكبائر كما بشر المولى لدي الحضرة القدسي. فضى عيني إنزاني والذوقي ومنطقي فدا منهلي عند الورود والنرجسي. فدا مرحمي من كل داء وعلة فدا ملجئي عند الشدائد والبأس. فدا شفيع المؤمنين بأسرهم ومولاهم يوم المعاد من التاسي. فداك إمام الأنبياء ورسلهم فشاؤوش جبريل في مجمع الأنسي. فداك أفضل الموجود أسر البرية فمن نوره الأعلى بد العرش والكرسي. فدا نقضة الباري مشارة للوراء وقد اجتساه من دوي البدر والشمس. فدا معدن الخيرات ماء الفضائل فدا مورد الأحباب في كل مجلس. فدا علم المحمود عين الحقيقة فدا منتق من جوهر الخنصر والفرس. فدا كعبة الإحسان كنس المواهب فدا من أتانا بالقرآن به درسي. فدا قبلة الأرواح قيس المحبة فما لي باب للإله سوى ترسي. هو منبر العالي هو فضل للقضاء وبهجة أمالي حياتي وسندسي. هو مضلع الأنواء مجبر غياهبي ومعتصم بالله دام أحي رجسي. هو غاية القصوى وذا قاسم العطاء وياغوت تاج المحبين ذوي القبسي. هو مثمر الإيمان ميم المحبة ومفتاح المقامات الحقائق في القدس. هو من سرى فوق الطباق إلى اللقاء وخادب مولاه حتى جاء بالخمس. هو سلم العالي محضر للقاء حتى قدر الوالي بعينه في الرأس. هو الصادق المصدوق الناموس سره هو مرتب الميمون سال به النحس. هو الدوحة العدنان ديني وكبعتي دليل إلى الخيرات ضابت به النفسي. هو السدرة الأعلى سمع فوق عرشه سلام من البارئ في دي ويوم الأمس. هو من أتانا بالمعجزات القرائب كمثل شيخ أغ البدر في ليلة الفلسي. حانوا إليه جدعا شوقا بعودة فجاء الله الأشجار ضوعا مع اللمسي. قضى النفوس المؤمنين والروحهم حريصوا عليهم حوده مذهب الدنسي. هو الدرة المجد الأصيل الموصل فالذكر هو قوت العاشقين أولي القمس. لقد أرسل الرحمن للخلق كلهم رسالاته عمت على الجن والإنس. يا من إليه مشتكي في شدائدي فما لي سوى قرار لبابك في تاسي. إليك رسول الله جئتك حائرا
من الذنب والوسر الذي أثقلت رأسي. إليك رسول الله أشكو نوائبا من الذنب والأوهام والضيق والتعصي. فحاشاك حاشا أن تخيب عاصيا يروم لديك صيب جود بلا تعصي. أرى يا رسول الله كل النصرة على شهوات نفسي أضرة لنسي. فكن لي شفيعا يوم حشر الخلائق فإنك باب الله في موقف الموسي. فيه يا إلهي رحم عبيدك باللقاء وبالعفو والغفران ذي العرش والكرسي. بأسمائك ربي تقبل دعاءنا وبالأنبياء والأولياء ذوي العرسي. بأسمائك ربي تقبل دعاءنا وبالأنبياء والأولياء ذوي العرسي. يا ربي يا الله يا الله يا الله لا تأخذنا مولاي ما يكذب الرجسي. وإما صلاة الله ثم تحية على أصل خلق الله خير ورامسي. يفيد عليه كل وقت واللحظة بإعتاد للقرآن في المقدس. بعد الحصى والرمل والنبت في سرى بإنفاس خلق الله يا باري النفسي. وعلى جميع آل والسحب كلهم وأطباع شرع الله في كل مجلسي. متى ما حادي الحادي بالذكر الحبائب وما الله فرق من رحاب المنافسي. فتمت بحمد الله عبد وليه تهزس أرواح العشاق إلى القدس. السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا نبي صاها ويا طيب الرسول. السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا نبي صاها ويا طيب في الأرض فهو محمد كذا في السماء أحمد فهو حامد ومماجد طه ويا طيب الرسول. السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول. ابن عبيد الله يا منيتي يا مرحمي من عيلتي يا مقصدي ومكانتي يا فاتح الأمر الغفور. السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول. يا طه دوّع فؤادنا بجميع داء ضرنا واجعل الشفاعة سهمنا فلك المصيات والقبول. السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا نبي طه ويا رسول. فإليك أشكو يا حبيب من شدائد العصر القريب يا ما مليء عند الرهيب فامنح عبيدك بالقبول. السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول. إن قلت يا خير وراء فأجيب مقالة من عرى قل لي لبيك مبادرة وبجاه كن فرجا عجول. السلام عليك يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا نبي طه ويا رسول. قل لي أيا خير الأبا دار الدنيا والمشر يا ملجئي من كل شر يا منقذي من كل هول. السلام عليك يا نبي
السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، يا طيب رسول أسكال أسكياء أمجد أسفل أسفياء أحيد وبكل حول منقد ومحاضر وحي النسول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا السلام عليك يا نبي طه ويا رسول بين الخلائق مصطفى، فعدى الرب كما صفى قد فاز بك اقتفى يا منبع الفضل الأصول، السلام عليك يا نبي، السلام صاحي مثله لم تلد أم في البشائر لم تجد من يرى محياه سعيد وعباه يحمد في الممول، السلام عليك يا حبيب، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا يا رب نسألك الهدى وصفير طمائر من سدى واصلح المفاسد من ردى واغفر لنا يا ذا القبول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، رسول ربي أسقنا قيسا مقيس يا من أوامره الحسيس نرجو بلطفك البصيص يا من يدوم ولا يسول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي رسول يا ربي فارحم جمعنا بأنوار وجهك ماتنا بأصل الخلائق جادنا من سواه لم تعد القبول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي إبا رسول يا ربي إن أكو عاصيا لي أحمد في الأنبياء والفي مشائخ تيليا قوس الخلائق للأصول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي يا رسول يا ربي إن أمارتي منعت عني لمسارتي وتقودني لأساءتي ومالي غيرك من يحول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي رسول يا رب فاحسن كتامنا بحبيبنا وشفيعنا وطبيبك وقلوبنا المرتدى أعلى رسول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي ربي أورنا من حولي واصطنا بكاس قرامه وتوافنا بملاته واقبل الوسيلة من سؤول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا رسول صلوات تقشى مدى وسلام الله سرمدى وأصحابه يا منجد ألي وفرقي والأصول، السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب رسول، طه ويا طيب
الرسول طه ويا طيبا رسول طه ويا طيبا رسول طه ويا طيبا اللهم صل وسلم وبارك يا من وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو علي العظيم اللهم صل وسلم وبارك يا ربي تحاول الليل اذا اسجى يا من يعدي نبيه حتى يرضى اللهم صل وسلم وبارك يا من شرح لنبيه صدره وجعل مع عسره يسرا اللهم صل وسلم وبارك يا من امرنا بالصبر وكيد على كيد الكافرين خسرا اللهم صل وسلم وبارك يا من يهدي نبيه محمد الكوثر فصل لربك وانحر اللهم صل وسلم يا احد يا سمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل وسلم وبارك يا رب الفلق نجنا من شر ما خلقت ومن شر قاسد اذا وقب ومن شر نفاسات الفلقد ومن شر حاسد اذا حسد اللهم صل وسلم وبارك يا رب الناس ملك الناس اله الناس نجنا من شر الناس وسواسخ الناس الذي يسوس في صدور الناس من الجنه والناس اللهم صل وسلم وبارك وهب لنا رداك يا وهاب اياك نعبد واياك نستعين اللهم صل وسلم وبارك واهدنا الطريق المستقيم الذي انعمت على المؤمنين اللهم صل وسلم وبارك اللهم ارحم بوالدنا كما ربياني صغيرا اللهم صل وسلم وبارك اللهم اجعل لنا الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم صل وسلم وبارك على الأهل والوزينة عرشك ومداد كلماتك والرضا ونفسك اللهم صل وسلم وبارك أرجعنا على طول فاتح.